بسم الله الرحمن الرحيم. هنا لدي عش مخرب يخربه الذكر، وهذا السبب راجع لأن الذكر يريد التزاوج مع الأنثى، فربما الأنثى لا تريد التزاوج معه فهو يخرب العش، أو أنه يريد التزاوج معها لعدة مرات، وهذا السبب يجعله يخرب العش لكي لا تجلس الأنثى في العش ويتزاوج معها. أما بالنسبة للحل، فعندما تضع الأنثى أول بيضة لها في العش نقوم باستبدالها مباشرة ببيضة بلاستيكية لكي لا يتحطم البيض، لكي لا يحطمه الذكر. وعندما تقوم أيضا بالبيضة الثانية نقوم باستبدالها بأخرى بلاستيكية إلى حين أن تنتهي من وضع آخر بيضة لها، ثم نقوم آنذاك بإخراج الذكر ونضعه في قفص لوحده، ونرجع البيض للأنثى لكي تحضنه. وعندما يفقس البيض ويكون في عمر الفراخ 5 أيام أو على الأقل أسبوع، نقوم بإدخال الذكر للأنثى لكي يساعدها في إطعام الفراخ. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.